نهارك مبارك بالصلاة على النبي زعيم. الله حيو الزلم. شوفوا لا على الحارة ما عاد إلك فوتة، من هلا بتضب اغراضك وبتنقلع، فهمان؟ كلامك على راسي زعيم، بس عدم المؤاخذة يعني هالمرة ما زبطت معك. أنا هي الحارة حارتي عمي، وما في ابن مرة بيحسن يطالعني منها. أنا هون يا زعيم في إلي بيت. عبود، زين كلامك وعرف مع مين عم تحكي. ليش كسرت القهوة لأبو جمال؟ وليش كسرت دكان أبو يونس؟ ها؟ ليش؟ مو أنا. كذاب كذاب، أنا شفتك بعيوني وأنت طالع امبارح بالليل من دكان أبو يونس. إيه سيدي، خلصت. أنا اللي كسرت القهوة، وأنا اللي كسرت دكان أبو يونس. وش كان ربي عطاني طولة العمر، راح كسر كل محلات الحارة على رؤوسكم غيره. لك هذا أنت ولك عبود الكلب؟ جمال! لا لك صوص. جاونا جا لعيونك زعيم. أنا بدي أفهم شغلة، أنت ليش هيك عم تعمل فينا ها؟ ليش؟ ليش؟ لا لك زعيم صار عم تنسى. إيه أخي منذكرة. شو بالظاهر نسيان ال10 سنين اللي انحبسناهم ظلم بالسجن؟ اسمعوا لا، من هون لساعة إذا بشوفك بالحارة دافنك بأرضك، عم تفهم؟ وها كلامك على العين والراس زعيم، وشواربك على راسنا، بس ما بيخوفونا من هون. اسمعوا لا، أنا اللي بيحكي معي هيك لسه الله ما خلقه. اسمع زعيم، أنا لسه ما خلق اللي بيضربني كف، سمعان؟ بس هالمرة رح نمرق لك إياها. بتعرف ليش؟ لأنك كبيرنا وتاج راسنا، ولأني أنا بحبك من جوا. بس وحياة عينك يا زعيم، وحياة مين خلقك، ما حعدي لك إياها منه. شو يعني؟ بدك تقتلني؟ كل شيء بوقته حلو زعيم. قلع من وشي ولا قلع. إلى عيونك، بخدمة الطيبين نحن عمي.